عليكم tout le monde كي صبحتوا دايرين بيان صافا صحة بخير غاية حنا صافا الحمد لله avec un beau soleil, il fait bon, il fait super bon. Donc je suis un petit peu malade, je sais pas, j'ai mal à la tête. On y fait ici, je crois que c'est la grippe. Non, pas hier, avant-hier j'ai fait un petit footing وجيت قلعت كسوتي كنت عرقانه ضربني البرد ça c'est sûr et certain. البارح كاع النهار وانا غير هكا جيتي با بيان عيني يسيلو ميم اليوم عيني يسيلو ميزي سون تو بوتي اي بي اوبليجي تنوضي الصباح اوبليجي لوليداتك يعني ديت ولدي الصباح وصلته دروك يقرا لي 9h et وجيت قلت je vais faire à manger comme je vous ai promis que je vais faire la recette indienne تاع rose les escalopes alors je me suis dit je vais la faire avec vous puis en même temps وكان تعرفوني كي ندير à manger en même temps je fais un gâteau. Donc là, je vais pas vous nous casser la tête, j'ai un fondant au chocolat. La recette indienne que je vous ai promis de faire rose avec des escalopes. Et en même temps, je vais faire un fondant au chocolat. Voilà, c'est une recette toute simple, une préparation toute simple. Alors il faut quoi? Un sachet de la préparation. Alors حبات بيض. ايوا هنا راني وزنت 125 grammes. راني وزنتها في بالانس 125 grammes de beurre. Donc راها مكتوبه هنايا derrière 125 grammes de beurre, un sachet de préparation وربع حبات بيض. هذا ما كان. بسم الله. Je mets ça. ندير هذا الساشي وراني درت الفور يحمى à chaleur tournante درت 180 degrés. هما كاتبين 190 انا درت 180 ما نجيش 190. فوالا نزيد الدهان 125 غرام نطلق والو ونخلطه هكا. دوك نجيب الفوي فوالا. ها هي لا بريباراسيون غير تتخلط. هذا مكان. جي بري ان مول ما درتش بابي سولفوريزي ما درت والو درت شويه دهان وشويه فرينه. هذا مكان. ما نزيدو فيه والو. لا بريباراسيون فيها كلش. حنا نزيدو غير البيض هذا مكان. ها هو نديره يطيب. سي بون. لو فوغ راه طايب 12 مينوت ولا بغيتو شويه ناشف تزيدوا لها 2 minutes en plus 14 minutes. Moi j'ai mis 10 minutes pour voir hein. Je l'ai réglé à 10 minutes pour voir. Et là on va passer à la préparation du repas. دي la recette تاع indienne شي يلق فيها. يلق فيها ديجا يلق فيها لي زيسكالوب. انايا البارح مشيت عند البوشي شريت اللحم وكاع دونك وجدتها على لافونس. درت فيها البصله درت فيها ان بو دو موطار درت فيها الملح الحرور شويه ان بو دو كوري درت كمان شويه معدنوس وشويه بيمون فور. هذا مكان. ورقدتها هكا. الوغ اليوم غادي نقليها شويه زيت. نقلي قبل ميز اسكالوب 400 غرام
ما بليس بليس 600 غرام. باسكو انايا نكثر ندير طروشه باش نطيب. راني ديوني با بوكو، راني ندير انا غير حنايا 4 وخلي ولادي يدخلوا. هيا لي بايقه لليل لي كلاوه في النهار ياكلوا لي بايقه لليل بورصه نكثر. منا انتيا روحي باش نوريك بس غسلتو لاجو. ودرت دو ري بسماتي، درت هذا الروز دو ري بسماتي هذا. كتبت الروز ها هو شللته غادي نديره يطيب. نقليه قبل في الزيت وحي الزيت وزيت زيتون، ندير شويه زيت زيتون. هذا الزيت شريته هذاك النهار اللي بيان ونطيب بيه باش ندير سبان. هذا درت شويه زيت زيتون خليه يحمى وندير هنا الروز تاعي ينقلى. راني غسلته شللته. هذا اللي بيان لوغي، ما كانش هذا معليش ديروا الروز الاخر. انا كان عندي هذا فانا نطيب هذا من كون ندير هذا الروز، سينو ديروا الروز الاخر معليش. ونقلوه هكا في هذا الزيت كي شللناه دروك نقلوه. سيدنا موسى هادو لي لوغيي، وعندي هنايا حب الهيل هادو سنوريكم لا كاردامون. كاردامون زيد شويه ملح. انا عندي هذا نكمله، هذا تاع لي تخيف باقي لي ما باقيليش بزاف. نزيد شويه حرور، ما نديرش فيه الصوالح بزاف. ولا خاصه الملح نزيد. هذا كنت نقصت له زعما في خاطر الدجاج زيسكالو. نعاودو نزيدو نقصو عليه وخلوه يطيب. فوالا هذا غادي هنايا غادي نرده هنا كمسه ندي المقله، نرده هنايا يبرد حتى من بعد نعاود نستعمله. هذا نرده هنا كمسه نقرب هنا. انا نطيب بزاف بزيت زيتون سورتو هذا شباب. فوالا نزيد البصله. او هنايا درت حبه حمراء وحبه بيضاء بصله. درت 2 فصوص ثوم قدفتي حتى كرافس كان عندي قصته معاه.
فوالا ندير البصله تقلى. اني قليت البصله تاعي لها ترونسبارونت، نزيد عليها دو بوافرون. انايا كانوا عندي زوج حبات بوافرون، نزيد عليها الفلفله الحمراء بوافرون، وجي رابي اون كاروت، حبه كاروطه جي رابيتها معاها، ربيت حبه كاروطه ودرت دو بوافرون قطعتهم نابورت كومون باسكو ابخي غادي نطحنو كلش. نقليهم عاد نزيد لي زيبيس. انا زدت شويه معدنوس هذا بون غادي نطحن كلش، قطعته فيت في دو فاسون سون فو غادي نطحنو كلش. الوغ لي زيبيس انا زدت راكم تشوفوا، زدت بيمون فور، البيمون فور هذاك الحار، الفلفله الحمراء الحاره زدت غير شويه، وزدت بابريكا الفلفله الحمراء دو، وزدت كوري بالك نزيد، وزدت قزبر اون بودر، دوك نزيد الملح هذا نكمله ونور. فوالا نافي نزيد طماط كونسونطري، ندير دو بون كويير بعد الكاطو يطاب نكملها وصاي. درت 3 بتيت كويير، فا دو بتيت كويير، هذه صغيره بزاف بزاف بزاف، هذه غير صغيره، ديري دو كويير ا كافي. نزيد الوغ هذه الصوص طوماط انا خدمتها باش ندير بها البيتزا، جو لي في افونتيير، غير طوماطيس طحنتها وزدت معاها الرند وزدت معاها ورق هذوك لي غران دو كاردامون، وزدت شويه معدنوس شويه قزبر وشويه حرور وشويه ملح وطحنت كلش وخدمت بها البيتزا. انا كي تكون عندي طوماطيس بزاف زدت فيها مام بوت كوري. ايوا بقاتلي نزيدها، نزيد الماء، طيبوا كاع هاد الصوالح. الحرور ما درتش، درت شويه الاخر، درت شويه بيمون، الحرور ما درتش. شويه زعفران وي جي با غابي، ونزيد كي يقولوا له زنجبيل جانجون، راهي مباع مراش غالي. ايا اولي دو ميتر لا بودر سي ميو جانجومبر. انا ما يخطينيش كاع، دائما نشري وحده ولا زوج، منها نشربها مع الماء منها طيب بها. فوالا راني دايره الروز بزاف تبقى نكثر لاصوص. فوالا ها نغطي عليها ونخليها طيب. انايا جو ديباراس مي زافير اي جو ريفيان فيغ فو. فوالا ها هي ما صوص طابت. كاسكو جو في ماتنون غادي نطحنها. ونزيد معاها ان بو دو كريم ليكيد. انا مداك عندي الروز بزاف نكثر ونخلط.
ديري قد شكون هذه فيها وي 150 مليلتر. كافي تاع هريزه. جيسبر كي با ما غاديش تجي محاره. هذه اون غوسيت انديان نورمالمون تجي حاره. حنا داك ولادنا ماشي موالفين الحار. مو سا مديرونج با نو راجل ولادي الكبار بصح الصغار ما يلزم با تدخل الحار. ايا درت غير نص، درت غير فتيت. غادي ندير هذه نقلعها ورقه تاع راند نقلعها. ندير رديت لهنايا لي زيسكالوب يطيبوا. راني كثرت لاصوص باسكو نسحقها. راه عندي الروز بزاف، كثرت الروز. ها شوفوا الروز كي طاب، طاب غايه ويجي داير محبب. ها ريغاردي الروز جاي هاك. ها هو مون غاتو طاب عاد حامي. انا ندير فوقه هذا من داك سان فوندون شوكولا، ندير فوقه غير شويه سكر كلاصي وصاي. ما ندير فوقه هو، ما نزيد فوقه والو. عاد حاميك يجي فوندو من الداخل، يجي فوندو من الداخل ويجي طايب وساهل. زعما une recette ساهله ما تلقى ما ديري. moi je l'ai fait par contre en 10 minutes. j'ai mis 180 degrés. هما كاتبين 190، انا كاع ما نديرش فيهم كونفيونس. 180 بزاف عليه. et j'ai mis que 10 minutes. 10 minutes طاب فيها غايه. بغيتي يجي encore plus ferme ديري 12 minutes، زيدي غير 2 minutes. هما كاتبين 12 وتزيدي 2. انا ندير 10 minutes باسكو مون فور شالور تورنيت ويطيب مليح. 10 minutes. ها في الساعه. هو فطورنا طاب. راني جي تو بريباري. جي في سالاد فاكهه. حسن راجل البارح مشى عند الترك شراه. سا سي بور لوي ريكوس. انا عندي الماء ونرابي فيه زنجبيل، جنجامبر، ترانش دو سيترون وشويه نعناع. راني نقصت الخبز وجيفيت لي بوissons gazeuses. C'est pas bon. Je vais servir mon fils, il vient de rentrer de l'école. نحط له ونوريكم en même temps كي جا. هذا كيما الروز تبغوا ديروا شويه شيكي ولا زعما عندكم ديروا لنا سيت بلات وتعمروا فيها بول ويجيكم هكا مدور. هادي نادير ولا ها فرح كي شاف هاد الماكله. تنزيد شويه روز. هو ما عندهمش مع السلطه. فوالا ها شوفوا الناس والله العظيم ديروها هاد لا غوسيت تجي شابه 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 تخو بون سهله. ولي ما عندهش ولاد صغار يزيد في الحار اللي تجي حاره تجي شابه انكور. هيا درت اون سالاد شويه فرماج والخبز وشويه فاكهه. هيا وصل على النبي. وهذا هو فطورنا. مون غاتو راني درته منا خليته البسياسه تاع بور لو غوتي توتالور. فوالا فطورنا راه طايب. دوك ولدي يجي يفطر. راجلي دوك يجي تاني كيفطر. حنا اون سورتيغ ديور. قديت والله لا راس راه كتمني. شوفوا ما بلونط كي كبرت. راني خمرت الصباح. ها خيتكم شوفوا شديه كي يكون حال شباب. نجي هنايا اييه بالسياسه نريح شويه نصليو بالسياسه نريح شويه. هي وجو غيباسي راه عندي دايره اون بريز برا. اييه غير هنايا راه عندي جيمي لا طابله غيباسي. هي تاع بالسياسه ونحدد راه السمش الباصو باسكو الصباح تقهويت برا كانت السمش تضرب بصح دروك
دوك الدور منا. هيا هنا هذه بلاصتي هنايا، كاين نعيا ولا نجي هنايا نجمع لونج ولا نقرا كتاب ولا شوف السميشه كلها شابه. السمشه نهار شباب اليوم. ماماتيني بلوتو راني فوتها معاكم. جيسبر عجبتكم هذه لا فيديو. راني شويه فاتيغي مع شي با جي لا غريب راسي هضرني تو. وجيت صوالح رمضان، مشيت لكرون فري، مشيت صوالح الكاطو، مشيت صوالح غير اللوز اللي ما لقيتش. مي شريت لوز واحد اخر منقي بلو شير، مشيت غير شكاره قلت ما نعاودش نعاود نولي. مي جيت واش صوالح الكاطو سميت طعام عند الترك. J'ai acheté un peu de viande, comme ça on court pas à la dernière minute. Et on goûte comme bonne journée et à la prochaine. Et puis, hein, تنسوش les likes, les j'aime, les partages, parce que j'ai une toute petite communauté qui me suit, que je remercie d'ailleurs, parce que c'est toujours les mêmes qui me suivent. Je remercie d'ailleurs, je remercie les متبعيني, je remercie les des commentaires chabines, c'est vraiment gentil. Il y a quelques-unes qui me font beaucoup des commentaires vraiment gentils que je vous remercie. On سلم عليكم بزاف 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 بزاف. نقول لكم avec ce beau soleil, portez-vous bien. Gros bisous à tout le monde et puis à la prochaine inchallah. Bisous bisous.